هو ده اهو واحد اهو من الاسره المصريه عايش عيشتهم بياكل اكلهم بيقبض زيهم. فعايزين بقى كلنا يا جماعه نتكاتف ونقضيها ديك رومي، مش لازم فول، مش لازم طعميه، مش لازم رجول فراخ، نعدي المحنه دي بالديك رومي. ولو مفيش ديك رومي في حاجات تانيه ينفع نعيش بيها. ايه القطايف كل حاجه غاليه مش عايزين ناكل. مش لازم قوي على فكره، بنموت كل لحظه بنموت. ايه ارحمونا شويه. ايه عشمتنا بالعيشه وخليت كيلو الرز ب 8 جنيه كل بلا حاجه. ازازه الزيت بقت ب 12 جنيه خروب هايل. باكل شاي بقى ب 11 جنيه تمر هندي هايل. نروح فين؟ الاسوس هايل هايل هايل. غاليه الناس خلاص تعبت. مش لازم مش عارف ايه بقالي كتير جدا ما جبتش ولا فراخ ولا لحمه ولا سمك لاولادي بسبب الغلا اللي انا فيه والعيال مش هيطلبوا. امي ما جابتش للموسم بتاع رمضان خالص. ممكن نقلل شويه من حاجات كتير ولا عارفين ناكل حاجه ولا بنجيب اي حاجه من الغلا اللي هو الدنيا غلت مش عارفين نعيش خالص والله. الرز ب 9 جنيه ووصل 10 جنيه. ما تاكلوش رز كله بطاطس. اكلوا الرز بقى وصل 8 جنيه بتاع الناس الغلابه نجيب منين؟ مفيش ايه قولي لي ياكلوا ايه الناس؟ الفقير اللي زحلتنا ياكل ايه؟ ايه اي وزير ولا اي حد بيخش بيعلم نفسه ما بيعلمش للغلبان ولا بيعلمش للفقير. عندنا عيل مريض عايز عمليه مش عارفين نعملها له. امشي يالا من هنا انت وامك في اليوم الاكبر ده مفيش فلوس واحنا بندور على الحاجه اللي نجيبها رخيصه. نفسنا نعيش زي ما الناس عايشه. ما تعيشوا عيش اهلكم يا جماعه. مفيش فخدة الضاني كده اللي داخل الفرن وحواليها مش عارف شوية ايه وبتاع تخرج كده. ده الفطار بقى. انا بقى اهو عشان اللي مش عارف يبقى عارف هفطر ايه بكرة ان شاء الله. كل سنة وانتم طيبين. اهلا بيكم في الاسرة المصرية.